سلام. يا خالي ça va؟ اقعد انا بفيسوس، ça va ولد اختي؟ عايش ولد اختي، اقعد اقعد اقعد. خالي ça va، شبي ما عنديش شعر كيف كيف هكا؟ ايه، تو كي تكبر تو تعمل شعر كيف. راني متغشش عليك. ف متغشش عليك برشا. فيسور ولد اختي متغشش عليا؟ ليه يا خويا؟ إيه، تمشي للخارج وتبقى 7 سنين وما تجيب لي حتى شيء في يدك هذا. إيه، انا كنت في الخارج. ها. اي، كنت الخارج، اي كنت في المرناقو. ها؟ اي، بلاد اسمها المرناقو. اي، صحيت. إيه، شنو تحب لي نجيب لك من المرناقو؟ مرعوشه؟ شنو تحب لي نجيب لك؟ ها، شنو مرهوجة؟ خالي ça va. برا عاد المرهوجة هذه، المرهوجة كما نقولوا احنا شوكولاتة فرنسا، فهمتها كيف تشتريها؟ فهمتها؟ يا ربي، توا خالي ça va، انت تفهم لها؟ يودي نفهم لها في كل شيء، انا راني كل شيء لهنا، فهمت؟ نسألوه نسألوه. اسالني يودي، اسالني تو. يا خالي ça va، فما حاجات يحكوا فيها في التلفزة برشا برشا برشا، وفي الشارع تسمع بها، وفي الدار تسمع بها، في الراديو تسمع بها، ما فهمتهاش انا، نحق تهرب. يقول لي تو نفهمك شنو هي الحكايه. إيه، وش معناها تحوير؟ ها؟ تحوير. ودي شكون حكى لك على التحويل؟ هذه حاجة بتاع كبار، ما عادش تجبدها الحكاية هذه خير ما نكسر لك فمك، فهمت كيف؟ وين؟ شكون حكى لك الحكاية هذه؟ حكيتها لي ماما. امك؟ إيه. هي اختي بنت العزوزه تحكي لك على التحويل؟ إيه. يا ودي ما عيله، ما عادش تجبدها الحكاية هذه. علاش يا خالي ça va صغير؟ يا ودي فيها على الاقل عامين حبس هذه. يا حشوم. اي، سهلة كيكة هي التحويل. عامين حبس، شهرين حبس ولا عامين؟ هتفصل لك. إيه. فيها عامين حبس هي الحكاية. إيه. ريت انت ولا حكاية كانك تحويل وجه عامين، وكانك تحوير واختي صعب 5 سنين. المفيد انت تشد في البحث بتاعك وتقول لهم ورث الحنينه، ورث الحنينه انا عملت شيء، عندك عامين كاهو. عامين هو. تو يا خالي ça va، التحوير وفهمناه، ما فهمتش معناه الاغتصاب يعني. الرعاد كيفاش باش نفسرها له انا هذه؟ كيفاش بيه؟ سنة ثلاثة قريتوا الإقعاد العلمي ولا؟ اي، قريناه سنة ثالثة. قريتوا على التكاثر؟ اي والله قريناها، ولا مرة نسيت سعيدة جبت لنا جيران. voilà، هذاك هو الاغتصاب، الاغتصاب فهمت كيف؟ كي يبدا ابوه قرقر عينه يا حشومي. ومقرقر ما عينهاش، هذاك يتسمى اغتصاب. يا خالي ça va، كي يبدا ابو قرقر ما عينوش وتبدا ام قرقر عينه، شنو يسمى ذاك؟ انا بصراحة حسب التجربة بتاعي عمري ما ريت بو قرقر وما عينوش، اللهم عادة مش بو قرقر. توا يا خالي ça va، سمى واحد اخر. كي يبدا ابو قرقر عينه وام قرقر هي عينها وما عينهاش، شنو يسمى ذاك؟ هذاك ولد اختي فيصول يتسمى لعب جيران، لعب جيران في بعضه، فهمتها؟ تفدليك. توا يا خالي ça va، يجي نشوف الموضوع من بعيد يعني. إيه، التحوير هو التحوير قالوا هذا باهي في التلفزة، انت قلت 5 سنين حبس، ولا هم قالوا في التلفزة ولا في الناس الزاوية في الاخبار. هذا بعد الثورة؟ اي، قالوا حاجة باهية. إيه، لا لا لا، قبل الثورة كان حرام، انا بيدي مشيت فيه عامين حبس تهوي. يا حلو. توا لا توا يا ولدي تعمل braquage ولي مناضل. تشد الحبس تخرج وزير. تحرق زاوية تولي عبد الوهاب، فهمتي؟ شوف. شو عبد الوهاب هذا؟ شكون عبد الوهاب؟ برا عاد همشي فاهمها لك. ما هو انت كنت تسمع عبد الوهاب تولي وهابي. كنت تولي وهابي. تحرق زاوية. يا حسوم يا. باهي يا خالي ça va. واللي يسمع حياة زبنون شنو يحرق؟ اللي يسمع حياة جبنون يحرق أعصابه، يحرق روحه، يكسر التلفزة، حاجة أخرى هذيك. ايه خالي ça va، باش نقول لك على حاجة بيناتنا. سمعت قالوا باش يعملوا في الحكومة تكنوقراط. ولا قالوا باش يعملوا تكنوقراط. شنو هي التكنوقراط هذه؟ سلعة جديدة؟ لا، مش سلعة، مش سلعة يا أخي، هذه التكنوقراط فيها وزرة، وزرة باش يجيبوهم تاع الحوار الوطني اللي يبدا تحاولوا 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 كل مرة. التكنوقراط محسوب كان التكنوقراط، تي امك قرات ومفيدة قرات وجليلة قرات، يا اخي كونه هيك في الدار تفرك في الصابون، اختالي قال له تكنوقراط تكنوقراط. اي صحيح. تو يا خالي ça va، الناس تو ما كذبت على الكراي، فكرتني في l'hôtel. السيد باش نمشي ايه نقرا. اقعد باش تولي لي تكنوقراط بالصغر. اقعد. إيه لا باش نمشي نقرا، باش نمشي ايه نقرا. باهي، مد حق اللمجه خلينا نخلص التاي. مد، ما عنديش فلوس. حق اللمجه؟ ايه. مانيش نعطيك حق اللمجه، عليه. عليه. باش نعطيك 2000 فرنك حق اللمجه أنا. لا تعرف نقول لك انا كان نعطيك حق اللمجه نسمى تكنوقراط. وكان ما نعطيك حق اللمجه نسمى كرنات. قرنات. يا ودي والله ما تشد. يا زبرات يا زبرات يا زبرات. شكون الزبرات والله؟ ابعد. لا لا، اقسمت بالله نفكك من بعضك. ليه ليه؟ فيصل الحذيري وبسام الحمراوي تلقاهم في stand by نهار السبت الجاي في التياترو.